هل حسام حسن ممكن يكون مدير فني للنادي الاهلي؟ خلينا نسمع راي كابتن رضا شحاته وكابتن محمد عبد الله نجوم النادي الاهلي السابقين ونرجع لبعض مره تانية. معرفش، انا جه على بالي سؤال دلوقتي من خلال اللعيب، سؤال والله بجد مش عارف هو ممكن يحصل ولا ما يحصلش. هل في حد اتنين بيختلفوا على كابتن حسام حسن وعطائه للنادي الاهلي؟ لا طبعا. لا طبعا. في اتنين في مصر؟ لا طبعا. الاهلي يعني مش دعوه بالزمالك دلوقتي، هو لا ده الزمالك برضه. لا طبعا. هل مستحيل نشوف حسام حسن مدير فني النادي الاهلي؟ اللي انا اعرفه عن النادي الاهلي ليه؟ عشان النادي الاهلي. ليه؟ ما انا بقول لك عشان النادي الاهلي. السبب؟ لا ما هو بص، فسر لي أنا مش هقول لك، عشان أنا مش نخش هقول بقى لك ايه سبب، في التفاسير مع بعض. ايه السبب؟ عشان لعب في الزمالك؟ ما فيهاش اسباب. لا عشان لعب في الزمالك؟ اكيد. طب ما كابتن ايمن شوقي لا لعب في بص، الزمالك. ما تربطهاش باحداث ثانيه. كابتن زكريا ناصف لعب في ما هو هقول لك بس حاجه، بس ما هقول لك بس القصه كلها في النادي الاهلي في ناس معينه مش يعني صعب انها تدخل النادي الاهلي، اللي كان حصل عليها ضجه كبيره. في ناس خرجت بهدوء وراحت لعبت في نادي الزمالك فالامور هاديه، ما فيش مشكله. انما في حد خرج ما خرجش بهدوء فمش هيرجع. الطريقه ما كانتش اهدى حاجه. حتى بعد ما خرج من النادي الاهلي اعلاميا وتصريحات صحفيه ما كانتش اهدى حاجه. صعب ترجع. انما لو انت خرجت بطريقه اهدى، رحت نادي تاني منافس بطريقه اهدى، ترجع ما فيش مشكله. الطريقه يا مهيب، مش فكره اهلي وزمالك. طب ممكن ارد عليك في مثال بس لسه حصل امبارح. طب ما ابراهيم سعيد خبط في النادي الاهلي، واول امبارح كان جوه النادي الاهلي. جوه بيعمل ايه؟ كان جوه، انا شفته، انا سلمت عليه جوه النادي الاهلي. هو النادي الاهلي بيمنع حد يدخل النادي الاهلي؟ امال ايه؟ طب ما كابتن حسام وابراهيم كانوا في النادي الاهلي. يعني عادي طبعا. لكن ما تشتغلش. يعني ما تدخل اي حد. هو النادي الاهلي بيمنع حد يدخل؟ بس اقول لك على حاجه يا رضا، انا ضد المبدا ده. لا انا بتكلمش على فين الاحترافيه؟ هقول لك على حاجه، مش موضوع حتى يعني انا اتمنى ابراهيم سعيد يمسك بتكلم منصب في النادي الاهلي مثلا. احنا مش بنتكلم على اتمنى يعني هل ده صح؟ انت مع المبدا ده؟ سياسه نادي وده فكر واداره معينه النادي الاهلي مبني عليها، مش هتتغير. ماليش علاقه بقى انت بره شايف صح او غلط، انت حر. بس سياسه النادي الاهلي من ساعه ما لعبنا كوره في النادي الاهلي، دي سياسه النادي الاهلي. طريقتك فيما بعد خروجك هتفرق معاك في اللي جاي. طريقتك ما بعد خروجك تفرق معاك بعد لو ضرب النادي الاهلي ياخد كام بطوله مع النادي الاهلي؟ لا ما اقدرش حد. بخبراتك كده. لا ما اقدرش حد. بخبراتك ما اقدرش حد. بص انا زي ما بقول لك ياخد بطولات مع النادي الاهلي. ما ياخدش ليه؟ طبعا كويس، مدرب محترم. ياخد ما حدش يقدر يتكلم. يعني ياخد بطولات مع النادي الاهلي. يتكلم على حسام حسن. انا ضد فكره عدم الرجوع، او ان انا مثلا عشان كان ليا سبق او سبق صحفي قبل كده، او ان انا خرجت خبطت الكلام ده وانا لعيب. الكلام ده مر عليه زمن. انما تعالى قسني في الوقت الحالي. انا دلوقتي انتاجي ايه مع الفرق اللي بمسكها؟ ايه انا في احتياجك ليه؟ يعني في الاحتياج ليك ولا لا؟ وحته الرجوع او من عدمه انا ضدها. طب وعطائي ان انا اديته للنادي بالظبط، ده اللي انا بتكلم فيه. يعني انا العرق انا تعبت والاصابات. وهقول لك على حاجه، وممكن مشياني من النادي الاهلي. بص يا رضا، يعني انا اتكلم في نقطه ايه، تصريحاتي وكلامي اللي طلعت قبل كده ممكن يكون غل من ان انا فعلا انا ابن المكان. انا تعبت، عرقت فيه، جبت بطوله، تعبت، عملت اسم. ان انا امشي بالشكل ده ما كانش ينفع. ولو نرجع بالقصه شويه، ان كابتن حسام برضو مشي يعني الراجل كان الله اعلم في الفتره دي كانت مشيانه ازاي. يعني عشان انا ما عنديش ايا كان الذاكره مش مهما قعدنا نتكلم في الجزء ده معاك. في كواليس دايما. بس اقول لك على حاجه، مو بيتكلم في حاجه كويسه قوي دايما. ابراهيم سعيد لسه من فتره في كواليس دايما مش هتعرفها. ابراهيم بقى زملكاوي رسمي. ايوه ماشي صح. على راي مهيب لسه اول امبارح انت بتتكلم، او امبارح كان في نادي الاهلي. ايا كان، ما هو المبدا ما بيتجزأش طبعا. يا يا لا. انما حته ان انت تقول لي تخش النادي، طب ما انت بتخبط فيا يبقى دخلني انا دلوقتي انت بتخبط في بيتي كابتن، وانت جاي تخش في بيتي دلوقتي هقول لك عادي اتفضل. كابتن انا ممكن ازعل. المبدا ما بيتجزأش. بص يا جماعه، عايزين نحط النقط. ملهاش علاقه. انا طريقه، بص يا محمد، طريقه خروجك من النادي الاهلي بتفرق معاك في استمراريتك في النادي الاهلي. ده وجهه نظري، وده اللي هيحصل في النادي الاهلي، ودي سياسه. يبقى احنا بنتكلم ايه المبدا؟ حسام عاشور فين؟ ممكن تقول لي؟ طب هو ده ينفع؟ انا بقول لك طريقه خروجك مهمه جدا. ودي السياسه، ودي بتتطبق. ايوه بس بتتطبق في النادي الاهلي من يوم ما النادي الاهلي ما هو انا ما وعيت عليه هنا كرضا. هو دي السياسه. ايوه بس وانت عارفها. ثانيه بس. وانت عارفها قبل ما تدخل وانت خارج. طيب عشان تبقى بس الامور تبقى واضحه. اوضح لك حاجه وكمل. انت عارف طبيعه الناس اللي قدامك. بمعنى
لما كابتن حسام وكابتن ابراهيم كانوا في الملعب كانوا عاملين ايه؟ مش كويسين كده؟ جدا طبعا. لا مش طبعا. كده؟ طبعا. وعارف طبيعتهم ان هم بيغيروا تمام. وبيحبوا المكان. تمام. وحتى لو خرجوا لا هم زعلانين على خروجهم وعلى المكان وكانوا عايزين يكملوا، وان ممكن اللي كانوا بيعملوه ده، انا مش بدافع، انا بتكلم في ان انت عارف طبيعه اشخاص ناس، وعارف حماسهم وعارف حبهم وعارف عطائهم وعارف غلهم وعارف كل حاجه. تمام. وهي دي طبيعتهم، يعني ما بيمثلوش. حلو. دي طبيعه. حلو. طب ما ايه، خلاص انت عارف بص- طبيعه بص- عارف ابنك. لا ما انا هقول لك، انا عارف ابنك. اه ابنك ده لازم ليه اطار هيمشي فيه برضه. ما ينفعش ابني بيهاجمني على الملأ وتيجي تقول لي الامور تعدي. طب ما انت بتدخله. يبقى في منافسه. طب ما لا لا بدخله. بص ما هو بيخش يقعد في المكان. يا بص يا محمد، لا الموضوع مختلف. انا فاهم. ما فيش حاجه اسمها مختلفه يا مهيب رضا. بيتكلم في جزئيه ثانيه. انا معاك. هو مهيب بيتكلم انا في فاهم اللي هو بيتكلم فيه، بس انا بكلمك في نقطه معينه. انا ما اقدرش. انا ينفع يا رضا، ينفع انا كمحمد عبد الله اجي اخبط في رضا شحاته واقعد اتكلم عليه طول الوقت، وفي الاول وفي الاخر تقول لي انا واجي اخش بيتك عادي او باب بيتك مفتوح طيب ليه ما عادي؟ هي لا ما هي البيت ده يعقل. بس انا بكلمك في ايه؟ انا صح. ممكن انا وانت نختلف صح؟ بس جميل. مش هشتغل معاك. وصلت؟ يعني اقدر اختلف معاك بس مش هشتغل معاك، ونتقابل ونسلم وكله تمام، بس شغل لا. طيب ليه؟ في حاجه هي دي نقطة اسمها الخلاف. في حاجه زي ما حضراتكم سمعتوا كده، دي كانت اراء كل من الكابتن محمد عبد الله والكابتن رضا شحاته في هل ينفع طبعا ان الكابتن حسام حسن يكون مدير فني للنادي الاهلي في يوم من الايام. فده طبعا اللي احنا سمعناه في الفيديو مع بعض. عايز اسمع اراء حضراتكم، هل مع ولا ضد تولي الكابتن حسام حسن القياده الفنيه للنادي الاهلي؟ اتمنى طبعا حضراتكم تكتبوا لي في الكومنتات، منتظر ارائكم. ولحد هنا ده كان نهايه الفيديو بتاعنا. اتمنى لو وصلت معايا للنهايه تضغط لايك على الفيديو، تشترك في القناه وتفعل زر التنبيهات عشان يوصلك كل جديدنا. دمتم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.